السلام عليكم. في اجواء الشتاء دي نجيب بصل كده ونزرعه في ازايز في اي حاجه زي كده. شايفين البصل هينفع طيورنا قوي. نديه للبط الصغير للبط الكبير. خليكم معايا اقطع البصله دي اخرطها للبط الصغير. كل ما تقطعي منه بيديكي تاني. بس عشان مش عارفه امسك التليفون ثواني بس اقصها. خرطته كده، ثواني اخرطه.